Serviette. إذا مشاهدينا بدايتنا راح تكون مع الكناري. هنا عندنا عروض للبيع، كان عندنا كناري موزايك راهو للبيع. صباح الخير خويا العزيز، واش راك لاباس؟ والله نعم الحمد لله، صحة لاباس؟ والله نحمد الله الحمد لله. قل لي خويا العزيز، شحال كاين les mâles شحال كاين les femelles؟ كاين 3 femelles و 2 mâles. هنا كاين d'accord، هذوما تاع العام، وهنا كاين 2 mâles 3 femelles و 3 femelles موجدين هنايا؟ كامل واجدين، كامل واجدين d'accord تاع العام. ايوا الله يبارك. هذا المنتوج تاعك زايدين عندك؟ زايدين عندنا. الله يبارك. وشحال السومه هنايا؟ Ça dépend واش هو يقول لنا السوق. لا لا بصح سومتك انت شحال؟ واش يقول السوق ان شاء الله. ان شاء الله على ربي. تخدم l'élevage نتايا ربي الله يبارك. رقم الهاتف تخليه لنا تاعك معليش. 0676 0676 18 66 21 66 21. المنطقة؟ براقي. المنطقة هي براقي. كاينه سلعه في الدار مازالت كاينه؟ ان شاء الله. D'accord، تقدروا تتصلوا به تتواصلوا معاه. السيد هذا راه يتواجد في براقي. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا كمال. خونا كمال عنده des canaris للبيع. هاد les canaris بزاف شابين ما شاء الله، راهم يبانوا لي في صحة جيدة. نبداو بالموزايك. عنده mosaïque jaune، مباقيين 2021. كاين زوج مباقيين 2021 والاخر ماشي مباقي، الاخر 2021 2021. هذا الانتاج تاعك، هذا الانتاج ديالو. هاد les mosaïques ما شاء الله. قل لي شحال داروا الكوبله هنايا؟ 1100. الكوبله هنا دارت 1,100,000. واجدين هادوما؟ La femelle كاينه femelle واجدة والاخرى مازال شوية. ال mâle يغني شوية. D'accord. هنا عندنا l'ordinaire، هادوما تاني بزاف شابين، راهم يبانوا لي بصحة جيدة ما شاء الله. هذا الانتاج تاعو، الانتاج المحلي تاعو. واش قلت لي؟ على بالي بلدي كما نقولوا حنايا، بلدي باللغة العربية. D'accord ما شاء الله، والله غير هايلين. قل لي واش كاين هنا les mâles و les femelles؟ Mâle واحد وخمسة les femelles. هنا كاين mâle وخمسة les femelles. Quelle année هادوما؟ هادو كاع 2021، هادو راهم جايين. موسم التزاوج راه قريب، الناس اللي راهي تحوس. هادوما ما شاء الله الله يبارك. تقدر تقول لي السعر هنا شحال؟ السعر هنايا راه من 250,000 حتى ل 300. الله يبارك، grande taille ما شاء الله. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي 07 92 32 23 35. المنطقة الحراش، المنطقة هي الحراش. تهلا لي في هكذا خويا، شكرا الله يسلمك. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا موح. خونا موح عنده les races تاع les canaris للبيع هنايا. كاين blanc récessif، كاين rouge allemand، كاين mosaïque rouge، كاين satiné، كاين gloster، وثاني واش كاين؟ Frisé padovan. وال frisé padovan راه متوفر هنايا عند خونا موح. موح من جيتنا؟ منطقة الجزائر. الجزائر صح، مين exact؟ السبالة من السبالة. جانا من السبالة درارية، تحياتنا الناس درارية. تقدر تقول لنا الاسعار هنا شحال à peu près؟ الله يسجيك. 600,000 الحبة، 1200 كلش. À part padovan 1100 الحبة. À part padovan 1100 الحبة. Voilà نبداو بال، اسمح لي خويا العزيز. كيما هنا 600,000 الحبة خويا العزيز. انا نتبع فيك، انا نجبد 600 كاع كيف كيف. اها. عندي الزهر فيهم. الموزايك صاحبي 11 ونص خويا. نذكر المشاهدين انه هاد السلعة مليحة ما شاء الله، راهي تبان مليحة. عشاق الطفرات راهي متوفرة هنا عند خونا موح، جانا من دراريا. رقم الهاتف هو، قولوا لي خويا العزيز. 0554 0554 73 73 14 14 51. المنطقة هي دراريا. ما عرفتش. وصلت 800. عندك رجلي تما. خلاص معليش، تحب رجلي تما. مليون. ساتيني 800 الحبة. شي خويا صاحبي منيح، لاباس لاباس، الله يحفظك. الحمد لله يسلمك. هاني حاطها تما السالفة. فيهم في مالات بصح خربت بزاف، ما تما تصيب. اذا مشاهدينا هنا كاين deux mâles canaris عشاق الطفرات، كاين satiné 2021 وكاين ثاني agate. Agate quelle année؟ 2021. هذا الانتاج تاعك؟ نعم. D'accord، مازال كاع ما خدمتش بهم. مازال ما D'accord. هذا ال agate هذاك راهو. D'accord. ومازالت عندك سلعه في الدار كاينه؟ قال لك كاينه سلعه في الدار. منين جيتنا؟ نعم. منين جيتنا؟ هنا. المنطقة من لوساندي. هذا جانا من لوساندي. رقم الهاتف تخليه لنا. D'accord. مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي. 0557 0557 18 18 21 00 00. المنطقة هي لوساندي. إذا مشاهدينا رانا عند خونا بلال. بلال عنده des canaris بزاف شابين، طفرات هايلين. هنايا كاين ال rouge allemand. مباتيين هادو ما زايدين عندك، هادو ما خارجين عندك كاع. هنا كاين rouge allemand، كاين satiné. Satiné mâle ولا femelle؟ Mâle. Satiné mâle. Quelle année؟ 2021. وكاين ال gloster، كاين زوج gloster في زوج مباقيين في زوج، non؟ في زوج مباقيين 2021. ال gloster شحال داروا؟ Gloster واحد تباع، واحد مازال ما سمونا. D'accord. اللي est-ce que تقدر تقول لنا اللي تباع شحال تباع؟ 7.5. واللي مازال شحال راك تحسب فيه؟ مازال انا دايرو 700. 700,000. D'accord. وال rouge allemand هادوما شحال داروا؟ 4.5. وال satiné؟ ال satiné عطاوني 700. 700,000. Mâle ولا femelle؟ Mâle. Satiné mâle. قل لي انت تنتج ولا تاجر؟ تنتج. الله يبارك. كاين السلعة شوية في الدار؟ شوية. رقم الهاتف تخليه لنا؟ ما نقدرش. ما تقدرش، معليش. وجهك خير. نصوروا معاك ولا لا؟ لا كيما تحبها. لا شكرا. عشاق البادا راه متوفر طيور البادا، بادا عفوا، بسوق الحراش. هذه couple blanc yeux rouges. قل لي شحال داروا هادو السعر تاع؟ 400,000. وسمة البيع شحال؟ يديرهم 600. 600. راهو طالب 600,000. رقم الهاتف تخليه لنا؟ معليش. قولوا لي تفضل. 0771 0771 03 03 18 18 74. 74. المنطقة؟ ولا جبل بيرتوتا. بيرتوتا. هادو ما راهم واجدين؟ واجدين. هادو ما راهم واجدين، هادو ما بزاف شابين ما شاء الله. خدموا وشنا مازال. الله يبارك. صح كاين فروخه في الدار صغار شوية كاين؟ ما كان. اذا مشاهدينا رانا عند خونا عبد السلام. عبد السلام عنده موزايك للبيع، كاينه couple نروح نشوفوها، عجبتني راهي لتحتها. مباقية 2021، couple تحتانيه، couple الله يبارك ما شاء الله. هاي اللي كون راهي راهم واجدين هذوما ولا مازال؟ عندهم دخلوا الوجه، عندهم 11 شهر. الملاوي يغني. D'accord. La femelle راهي واجدة ولا مازال؟ دخلت الوجه. دخلت الوجه. D'accord، عندي 11 شهر. La femelle عندي 11 شهر وال mâle كيف كيف. كيف كيف. ماشي قل خاوة. D'accord، هذا انتاج تاعك محلي ولا؟ D'accord، هذا الانتاج ديالو. كاينه سلعه في الدار شوية. D'accord. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي خويا العزيز. 074. 06 74. 74. 72 72. 72. 40. 40. 52. 53 منطقة 52، عفوا الاخراني 52. D'accord، عفوا على الخطأ. المنطقة هي كاليتوس. الكاليتوس. تحياتنا الناس الكاليتوس. اذا نعاود نذكر المشاهدين انه هذا البائع اللي راكم تشوفوا فيه ينتمي للجمعية الجزائرية لتربية الطيور، فتح الدين عبد السلام خلفاوي. يعطيك الصحة، شكرا لنا وتحياتنا لهذه الجمعية، للجمعية الجزائرية لتربية الطيور. راهي قايمة، راهي كاينة مسابقة في تركيا راح تشارك فيها الجزائر لأول مرة. هكا الجمعية هذه راح تشارك بطيور من نوع كناري. هكذا خويا العزيز، راهم قريب يروحوا لتركيا، هي أول مشاركة للجزائر في المحافل الدولية. نتمنى لهم كل توفيق إن شاء الله. شكرا. عشاق الببغاوات، هنا عندنا couple rosé بسوق الحراش. ال couple هذه واجدة؟ واجدة واجدة. واجدة. شحال في عمرهم هادو؟ عندهم عام ونص. هادو ما عندهم عام ونص. رقم الهاتف تخليه لي، تفضل. 05. 05. 52. 52. 62. 62. 30 07. 30 07. المنطقة حراش. الحراش. هذوما وشنوهم؟ Anglaises هذوما. D'accord. نعاود نذكر المشاهدين انه كاينه ثاني، كاين حبيبه، كاين زوج les mâles و femelle، perruche anglaise. هذوما بزاف شابين. داروا 750. 750 الف للحبه. رقم الهاتف راهو جاز، تقدروا تتصلوا به. وكاين ال agate، ها ال agate كاع يغني، les mâles كاع يغنوا. الله يبارك. ما شاء الله. تاع اسبانيا. اذا مشاهدينا متوفر couple هذوما les mâles. هنا كاين deux mâles calopsittes هذوما ما شاء الله. Quelle année هذوما؟ هذوما فايتين العام، قال لك واجدين. والله غير ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. شحال داروا les mâles هنا؟ هذوما داروا 600,000 للحبة. رقم الهاتف خليه لنا. لا لا. عشاق ال perruche ال budgie الببغاوات راهم متوفرين هنا بسوق الحراش. هادو مفروخة ما شاء الله. شحال داروا هنا خويا العزيز؟ 70000. هنايا داروا 75000 للحبة. شحال في عمرهم exact؟ عندهم شهرين. عندهم شهرين، 2 mois. انتاج محلي تاعك؟ نعم. هذا الانتاج ديالو. رقم الهاتف تخليه هنا؟ معليش. رقم الهاتف هو 05. 05. 53. 53. 40. 40. 79. 79. 60. 60. المنطقة؟ حمادي. حمادي. عشاق الحسون. إذا مشاهدينا راه متوفر هنايا، des femelles 450,000 الحبة عند خونا، 400 عفوا 400,000 الحبة عند خونا نبيل. شحال عندهم هادو نبيل؟ هادو ما عندهم 3 mois. خلصت لك السلعة نبيل؟ خلاص خلصت، ما تزيدش تجيب vague واحدة أخرى. مازال شوية، d'accord. في بالي. قال لك عندهم 3 شهور سجنه. C'est des femelles، 400 الف الحبه. نبيل، تخلي لي ال numéro تاعك. قول لي تشوف. 0782. 0782. 08. 08. 74. 74. 34. 34. وقتاش تجيب ان شاء الله؟ انا جاي ان شاء الله. ان شاء الله. حكموا ال numéro وريحوا contact معاه. انا ديال تيوا 4.5، عندها فايتة شهرين هذه ربي. عندي حاجة شابة هذه شغل option. زوج 16 انا يا وليدي. ايه، ما كاش زوج. قيمته. يحقهم وقت découplage، دوك يغلى. ما كاش، راهو ناقص، المروكه مغلوقه. Femelle. لا لا، ماشي. حساسين، راهي للبيع 400 الف الحبة هكذا. لا لا، 500. 500. Les options هادو 4.5. هادوما 500 الف. حاجة ما شاء الله. D'accord، علاش هادو 500 خويا العزيز؟ حاجة شابة خويا، هذه شغل la coiffe l'intérieur، احنا نخلوها. وهنايا؟ 4.5. 4.5. هادوما 4.5. باتو. نذكر المشاهدين انه الحسون اليوم راهو ناقص بزاف، ما دخلتش السلعة بزاف اليوم. خويا العزيز، تقدر تورينا واش كاين تما الا حبيت؟ كاين ال mâle هذا، هادو فارغين. شحال؟ اذا نذكر المشاهدين انه هنا رانا عند خونا غيلاس. تحياتنا لغيلاس. واش راك غيلاس؟ والله الحمد لله. صح، لاباس؟ اضرب على الماركة اخويا. قل لي غيلاس، جاب لي ربي على حسب ما راني نشوف المقنين اليوم راهو ناقص. ما كاش، ما كاش، ما دخلش. اللي راه ناقص ال mâle ولا ال femelle؟ هو في زوج من ناقصين، بصح كثر ال mâle وناقص. ال mâle اللي ما كاش. وشنو الاسباب؟ اسباب الطريق ما كاش، مغلوقه. عنده دركا 3 سمانات ما دخلش الزوج. هنا راهم كاينين les mâles. Les mâles des femelles عفوا، هادو c'est des femelles. هادو شحال داروا؟ Femelle 400. La femelle دارت 400 الف عند غيلاس، وال mâle شحال دار؟ وال mâle دار 700، ها. ال mâle انا عيط لك فيهم. ال mâle راه يدير 700 الف عند خونا غيلاس بسوق الحراش. ذكر المشاهدين انه الحسون اليوم راه ناقص بزاف، ما دخلش بزاف. واش خويا؟ كاريت. Femelle خلاص. ما كاين والو. والو، راه مقفولة في المدينه. هذيك ما حبيت نقول 7.5 وما حبيت فيها فتات، ما غير فيها فتات. والله يبارك يعني. ما شاء الله شباب. غيلاس، رقم الهاتف تاعك عاودوا لي تشوف. 0 05 59. 05 59. 68. 68. 35. 35. 27. 27. تقدروا تتصلوا به، راهو في الحراش. اذا مشاهدينا، راه متوفر طيور البادا بسوق الحراش. Couplage، couplage. شحال كاين les mâles، شحال كاين les femelles؟ Deux mâles، deux femelles. هنا كاين deux mâles، deux femelles، d'accord. تسمى ال blanc couplet وال gris couplet. Les blancs les femelles. Les blancs c'est des femelles. Les gris les mâles. و les gris des mâles. شحال في عمرهم هادو؟ شحال؟ عام premier. هادو ما تاع العام، راهم واجدين ال couplage، d'accord. زايدين عندك هادو؟ ما لا لا، d'accord. قال لكم ماشي زايدين عندي، بصح راهم يبانوا في صحة جيدة. رقم الهاتف تخليه لنا. انا نتبعو فيك الحاجه. ها. انا نتبعو فيك، الدنيا طيور زينه. عشاق ال perruche. اذا مشاهدينا، عندنا هنايا calopsitte وكاين budgie للبيع بسوق الحراش. فينا. قل لي calopsitte شحال راك تحسب فيه خويا العزيز؟ هذا شوية مريض. شوية مريض، راني نشوف فيه. و بصح سومتو شحال à peu près هكذاك؟ 250. 250. مريض، وش به؟ مش عارف، faible شويه. اه d'accord. و les perruches هادو شحال راك تحسب فيهم؟ 13. هذا راهو طالب 1300. راهم يبانوا anglaises شابين ما شاء الله. الرقم الهاتف تخليه لي؟ لا لا، ما عنديش. مشاهدينا متوفر couple verderon بسوق الحراش. هذوما شحال عندهم؟ عندهم 7 شهور. عندهم 7 mois. شحال سمتهم؟ هذا ال mâle 300,000. هذا راه طالب 300. نصوروا اليويو معليش. عنده تاني يويو سينيغالي للبيع بسوق حراش، ماشي مدريسي او خايف معليش. هذا شحال سمتو؟ نقولوا من 450 حتى 500. من 400 حتى ل 500. رقم الهاتف هو خليه هنا. لا معليش، شكرا. بارك الله. عشاق الكناري بسوق الحراش، هنا راه كاين satinée للبيع، مباقيين 2021. كاين واحد، زوج، كاين ثلاثة هكذا. خو les satinés وشنوهم؟ des mâles، femelles؟ ثلاث femelles و mâle. les satinés كاين 3 femelles و mâle. واجدين les satinés؟ D'accord. الاخرين simples. Satinée شحال دار؟ 800. Satinée دار 800,000. هنايا رانا هنايا كاين الجلوستر مختلف الالوان، كاين الاصفر، الاخضر. شحال دار ال satinée هنايا؟ ديك ال satinée، عفوا، الجلوستر شحال دار؟ 600 ان شاء الله طالبين فيها. الجلوستر هنا راهو طالب 600,000. Quelle année هذوما؟ 21. كاع 2021. Femelle اللي برك 2000. كاين femelle برك صفراء 2000. 2020. 2020. هذا الانتاج تاعك؟ D'accord. واش تنتج نتايا؟ انت واش تخدم؟ La race اللي تخدمها وشنو؟ عندي gloster و satinée. هذا يخدم ال gloster وال satinée. من جيتنا؟ من سطيف. جانا من ولاية سطيف. تحياتنا الناس سطيف من الشرق الى الغرب. رقم الهاتف تخليه لي كيما تحب. قول لي شو الرقم تاعك؟ 0657. 0657. 62. 62. 59. 59. 56. 56. تقدروا تتصلوا به في الجزائر العاصمة وفي ولاية سطيف. مرحبا. رقم الهاتف تاع ال satinée تخليه لنا كيما تحب. لا. عشاق ال satinée مشاهدينا، هنا راهم كاين deux canaris للبيع satinés 2021. شحال في عمرهم هادو exact؟ 9 شهور. Couple هديه. هادو ما في زوج les mâles. شحال راهم عاطينك هنايا؟ 700,000. وسم سمك البيع راهو طالب 800,000 في ال satinée. رقم الهاتف خليه هنا. مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي، تفضل. 05 51 91 59 59. منطقة براقي. عشاق الحسون. اذا مشاهدينا هذا المقنين عنده 7 سنين، طالع vieux. Coupleur. Coupleur ما شاء الله. فيه ضبابة في. Même تحميره تاعو ما شاء الله. وشنو عنده؟ ضبابه في عينه. D'accord. هذا كوبليت به؟ Jamais 7 سنين ما كوبلاش. شي عندي صاحبي كوبلا به. D'accord. هذا راه معطينه شحال؟ هذا راه معطين له 850. وسمة البيع شحال خويا العزيز؟ Douze. Douze. رقم الهاتف تخليه، رقم الهاتف هو، تفضل. 07. 73. 73. 85. 85. 84. 84. 54. 54. منطقة؟ رئيس سيدي موسى. سيدي موسى. تحياتنا للناس سيدي موسى. نعاود نذكر المشاهدين انه ال gloster وال satinée راهو داير حاله اليوم بسوق الحراش. هنا راه عندنا gloster للبيع وكاين satinée. نبداو بال satinée. ال satinée راهم 2021. شحال في عمرهم exact؟ عام. عام. ال satinée راهم واجدين، عندهم عام. Des mâles ولا femelles؟ Des mâles في زوج. هادو ما في زوج des femelles. Des mâles, des mâles. Des mâles عفوا. وال gloster؟ كاين deux femelles و mâle jaune. ال gloster كاين deux femelles و mâle. و mâle. خوتي هذا السلعة تاعو بزاف شابه ما شاء الله. قل لي المرض ما كانش. ان شاء الله قلب هنايا. D'accord قل لي، لا قل لي الكبده ما كانش. إن شاء الله. كرش صافية. D'accord يغنوا. هادو ما يغنوا. هذا هذاك اوروباسي، هذاك جلوسر مازال ما وجدش. D'accord. لا ما شاء الله، الله يبارك. Même نتايا ما شاء الله، الله يسلمك. قل لي تربي ولا تاجرته؟ ربي تاجر. كلش. منين جيتنا؟ هنا باب الزوار. باب الزوار. رقم الهاتف تخليه لنا؟ D'accord. رقم الهاتف هو 05 50 دقيقة برك. رقم الهاتف هو 05 56 05 56 58 58 49 49 02 02. المنطقة هي باب الزوار. تحياتنا الناس باب الزوار من الشرق للغرب. الله يسلمك. إذا مشاهدينا هنا عندنا des femelles canaris رام للبيع. عند عمي احمد. Ordinaires simples. شحال داروا هادو اخويا العزيز؟ 280 واجدين. 280 راه يقول لكم واجدين. قل لي ما كاش المرض؟ ما كاش المرض السير زعما الحمد لله. انا الزاوش ضمن لي كي ما يكونش مريض. D'accord. هادو ما شحال عندهم l'âge؟ عام سوا سوا. هادو ما عندهم عام. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو قولوا لي 055 055 22 22 13 13 90. وكاين اللي mâles واجدين ثاني. عنده سلعه ثاني تقدروا تتواصلوا به. معليش ابعث لهم les vidéos ولا تصاور ولا هكذا. منين جيتنا؟ حمادي. حمادي numéro ديناه خلاص. صح. إذا مشاهدينا هنا عندنا مقنين راهو للبيع. مقنين هذا نتاع سي خالد. خالد جانا من شرعبه. صباح الخير خالد. واش راك لاباس؟ الحمد لله. قل لي المقنين هذا طالع خلوي ولا جان؟ مربي جان هذا. هذا يا مربي جان. الله يبارك. شحال عنده هذا؟ شهور. عنده 6 mois. هو عندك ولا؟ 6 mois هو عندي. 6 mois هو عنده. D'accord. وهذا شحال عطاوك فيه؟ عطاوني 800. 800. سمت البيع شحال؟ مليون ان شاء الله. مليون. هذا راه طالب مليون. إذا مشاهدينا هذا المقنين جانا من ولاية الطارف. ايش ولا انا خويا العزيز والله. هذا المقنين جانا من ولاية الطارف. تحياتنا للناس الطارف من الشرق إلى الغرب. قل لي هذا طالع خلوي ولا جان؟ طالع demi-vieux. هذا يا طالع demi-vieux. وش حطوك فيه خويا العزيز؟ نعاود نذكر المشاهدين انه هذا المقنين جانا من ولاية الطارف. هكا خويا العزيز جانا من ولاية الطارف. شحال معطينك فيه؟ والله مازال. مازال. وسمتك انت شحال؟ 21. هذا راهو طالب 21. قل لي المرض ما كانش؟ لا ما كانش. الضبابه، الكرش صافية، الكبده ما كانش؟ صافي. D'accord. هو يغني ما شاء الله. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي تفضل. خلي لي رقم تاعك. لا معليش. شحال عطاك المقنين في هذا؟ هذا عطاونا 1,200,000. وسمتك انت شحال؟ هذا راهو طالب 1,800,000. شحال داروا les pochettes هادوك؟ Les pochettes 25. Les pochettes 25,000. قل لي عندك غير الكبار، صغار ما كاش؟ خلاصولي. خلاصولو، كاين غير الكبار. قل لي والكاجا هادية؟ 230. هادية 230 تاع couplage بال séparation ديالها هاي. Galvanisée. Galvanisée. عاود لي السعر تاعها شحال؟ 230. 230,000. فيسبوك. قل لي وهادو شحال؟ هادو 15000. هاد القطار 15000. كاين الصغار هكذا 10000. هادو ما تاع les cages الصغار وكاين اللي كبار عليهم 10000. D'accord. قل لي خونا ال cage هذه كبيرة شحال؟ 380. هذه الكبيرة 300، هذه 380. ثاني galvanisé. هذه ثاني 380. خلاص كاين واحد.